اي واعرة قهر الرجال، باه توصل تبكي واحد راجل كيمك، اي واعرة ياسر وصعيبه ياسر قدام ربي العالمين. C'est bon، انا وعدناه الانسان هذا، راح ان شاء الله نشروا له moto، نديروا اليد في اليد ونجيبوا له ال moto ونفرحوه، ماشي تاعها ال moto. اي واعرة تبكي راجل، لديتي la moto اك تخاف على روحك اليوم وتخاف على روحك غدوه قدام ربي، واش راح يسلكك منها مدموع عظم. رجعوا لها حياتها، هي ماشي تاعها، سيده ومريض، رجعوا لها تاعها الله يستركم. اخواتكم الشيطان رجعوا لها وراح يقابلكم قدام ربي العالمين. اي واعرة تبكي راجل، اي صعيبة ياسر دموع الراجل، لا بكى الراجل اي c'est bon يفضل الحكاية. ناس بوتلجه زعماء الابطال، حاجة في حاجة نجيبوا لها ال moto ونرجعوها لها الفرحة، اقسم بالله نرجعوها لها. ان شاء الله يا رب.